سافري بطيارة. وي. حطوا like واشتراك. إذا عملتوا هيك رح نسافر عندكم. أهلا وسهلا معكم يا متابعينا بفيديو جديد. مين انتو؟ هزار، سوار، ميرال. احلى توأم ثلاثي. تابعونا عشان تشوفوا الفيديو وحطوا like واشتراك وفعلوا زر الجرس ليصلكم كل اشي. هم مثل الكبسي. دلوعة. فيديو اليوم عبارة عن جلسة صراحة بيني وبين هزار، سوار ونزار. أنا ماما وعندي أسئلة رح أسألهم إياها، ورح أشوف إيش بيكرهوا فينا وإيش بيحبوا فينا وإيش بيحبوا بحالهم وإيش بيكرهوا بحالهم. هاي جلسة مصارحة قبل النوم، روتين مسائي بحب أغيره كل فترة عشان أقوي علاقتي بيني وبينهم. نسأل هزورة. هزار، لو كان عندك اسم تاني غير اسم هزار، إيش كنا تتمني نسميكي؟ لينا. لينا. اسم حلو. سوار، لو كان اسمك اسم تاني غير سوار، إيش كنتي بتحبي تكوني؟ ليلى. ليلى. نزار، لو كنا سميناك اسم تاني غير نزار، إيش كنت بتحبي يكون اسمك؟ خلودة. خلودة؟ ماشي. انت شخصيتك المفضلة خلودة؟ ماشي. معناته انت لينا وانت ليلى وانت خلودة. okay. وين راحت هزار؟ وين اختفى؟ هي هون؟ peekaboo هزار. هزار، سؤال سريع، شخصية اشي صفة في ماما بتحبي تغيريها، ايش هي؟ إنه بتنيمنا بكير. النظام، يعني ما بدك نظام؟ لازم الحياة تكون فيها نظام وقوانين. لازم تنامي بكير، لأنه نام بكير وفيق بكير وشوف الصحة كيف بتصير. صفة ماما ما بتحبيها؟ تتعصب. بعصب عليكي؟ ما انت بتعملي كتير اشياء بتخليني اعصب، ما تعملي اشياء تخليني اعصب. نزار، صفة في ماما ما بتحبها؟ ما بخليك تروح عند بابا. طب ما انت بتروح عند بابا كتير، ما بيصير، لازم تضلك عند ماما وعند خواتك. مين الرجل القوي اللي عندنا في البيت؟ بابا. ونزار. طيب لازم تضل عنا. لا. امبلا. بروح عند بابا. صفة بابا بتحبي تبدليها؟ شو؟ يعصب علي بس ما يضربني. بعصب عليكي بس ما بضربك. هزورة، صفة بابا ما بتحبيها؟ ما باخذني كتير مشاوير حتى أحرز. نزارنا، صفة بابا ما بتحبها؟ ما بعني نروح عند المحل. يعني انت عندك الموضوع موضوع محل. طيب يا هزار، صفة بابا حلوة بتحبيها؟ لأنه بحبني وكل يوم لما أجي أنام عنده بغطيني. كمان يعني حنون. سوار، صفة بابا بتحبيها؟ بيلعب معي هو بغرفته. بيلعب معك؟ هو بغرفته. خلاك هذيك اليوم تعملي له make up، مكياج اللعبة. صفة بابا بتحبها يا نزاري؟ بعلي لو كنت صاحبه. بتكون صاحبه لبابا يا عيني. طيب سوار، صفة ما بتحبيها بهزار؟ تضربني. هزار، صفة ما بتحبيها بسوار؟ تضربني. نزار، صفة ما بتحبها بسوار؟ تضربني. سوار، صفة ما بتحبيها بنزار؟ هزار، صفة ما بتحبيها بنزار؟ يعني انتو طلعت هاي فقرة الضرب. طب شو رأيكم اضربكم انا الثلاثة؟ صح يا نزار، صح. سوار، صفة بتحبيها بنزار؟ هزار، صفة بتحبيها بسوار؟ بتحبني. وسوار، صفة بتحبيها بهزار؟ نزار، صفة بتحبها بهزار؟ تتعبني يا عمري. خنقتوني خنقتوني. أجر المساعدة. إيه هزار ماما، إيش حلمك تصيري بس تكبري؟ سواقة. سواقة؟ مش كنتي شرطية؟ لا. بطلتي؟ لا. هزار سوار، إيش حلمك تصيري بس تكبري؟ معلمة. معلمة. نزار، إيش حلمك تصير بس تكبر؟ أصير سواق. سواق؟ أنا يعني مش طيار؟ ماما، شرطية. أمسك الحرامية، شرطية، أمسك الحرامية. شطورة، حلو الشرطي، حلو عمل الشرطي. نزار، شو حلمك تصير؟ أصير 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 سواق. أنا عندي أنا عندي بي. هزار، شو هوايتك المفضلة؟ الرسم. حلو، رسماتك بتجنن. سوار، شو هوايتك المفضلة؟ أفتح صالون. إيه؟ حلو. نزار، شو هوايتك المفضلة؟ أصلح. تصلح؟ حقيقة. حقيقة أنت بتحب، نزار بفضل كتير ألعاب الصلاح. هلا رح ألعب أنا وياكم لعبة، مثلا حقول لهزار هاي أكلتك المفضلة، هي بتقول لي صح أو خطأ، ماشي؟ أو مثلا هاي فاكهتك المفضلة، أو هذا الإشي اللي بتحبيه، okay؟ هزار، أنت أكلتك المفضلة المنسف. خطأ. شيش برك. شيش برك؟ يعني ما بتفضلي المنسف؟ لا. سوار، أكلتك المفضلة المعكرونة. مش بس هيك، اللي زودتيها وهذا كان اللي زودتيها لهذا. المنسف؟ نزار، أكلتك المفضلة الكوسة. صح. صح؟ صح. هزار، فاكهتك المفضلة الفراولة والخوخ. صحيح. صح. سوار، فاكهتك المفضلة التفاحة. والموز. والموز؟ صح صح وصح. فراولة؟ okay. نزار، ثلاثة، تفاح، فراولة وموز. أيوة. نزار، أنت فاكهتك المفضلة الموز والفراولة. صح؟ صح. صح؟ أنا فاكهة. وأنا أقول لكم كمان إشي، بتحبوا البطيخ كتير. صح؟ كمان. طيب هزار، بدي أسألك، أنت بتحبي أي لون؟ زهري والأحمر. زهري والأحمر. سوار، إيش لونك المفضل؟ بنفسجي وأصفر. wow، زي يعني زي لون الأوفرهول تبعك؟ بجنن. نزار، إيش لونك المفضل؟ أزرق، أحمر، أورنج، كل الألوان هاي. أنا بقول أنت بتحب أكثر إشي ال blue. أنا كرسي أزرق. طيب خيروكم بين ماما وبابا، شو بتختاروا؟ ماما وبابا. طيب لو خيروكم بين الأكل الصحي وغير الصحي، شو بتختاروا؟ أكل غير صحي. غير صحي، أنا عارفة هذا أكيد. طيب لو خيروكم بين الآيس كريم والعصير، شو بتختاروا؟ آيس كريم. حليب الكوبا صحي. حليب الكوبا حليب الكوبا. عصير. عصير مش آيس كريم؟ وانتي يا هزار؟ آيس كريم. سوار، آيس كريم ولا عصير؟ حليب القوة. حليب القوة، أحسنتي، خيار سوار صحي. طيب لو خيروكم بين ال candy والجيلا؟ candy. جلي. جيلي؟ candy. candy. وانتي؟ candy وجيلي. أنا candy وجيلي، candy وجيلي. يعني هيك جيلي. جيلي، okay. أنا سويت تعادل. طيب لو خيروكم بين النوم والسهر؟ سهر. سهر. طيب لو خيروكم بين السفر وتبقوا هون، شو بتختاروا؟ سفر. سفر. سوار، وين تتمني تسافري؟ تركيا؟ البحر. وين؟ وين البلد؟ اختاري بلد. مصر. صفا ولولو. مصر عند صفا ولولو. هزار، وين بتختاري تسافري؟ الأردن. الأردن. أنت الحب. ونزار، أنت وين بتختار تسافر؟ العراق. العراق. يلا يسعد قلبك. لبنان، يعني الأردن ولبنان. سوار، حلم تتمني تحققيه في حياتك؟ السباحة. السباحة. نزار. وكمان كمان وكمان كمان. تسافري بطيارة؟ وي. حلم تتمني تحققيه بحياتك؟ ما أترك ماما وبابا. ما تتركي ماما وبابا. يلي يسعد قلبي ناس حبيبي. حبيبتي انت. شو ازعاج اخر الليل هاد؟ شو ازعاج اخر الليل هاد؟ تعيشي يوم كامل عليها؟ اذا حبيت الفكرة احكوا للمتابعين، يحكوا لكم انه هم بدهم يشوفوكم عايشين يوم كامل بس على هذه الفقاعات. شو رايكم؟ هزارة ماما، ايش اكثر شيء بتخافي منه؟ أنا لحالي. سوار، ايش اكثر شيء بتخافي منه؟ وأنا عم بسبح لقيت وحش. نزار، ايش اكثر شيء بتخاف منه؟ تسافر وأنا لحالي. هزورة، ايش اشي بتحبي تغيريه في حالك؟ صفة انتي بتحسي انها هي مش حلوة فيكي، مع ان انتي كلك حلوة. أظل أعصب بحالي. ضلك تعصبي. بابا بحب هزار لانها cute. يسعد قلبي cute. بابا بحب سوار لانها تلعب معه. بابا بحب نزار لانه بحب بحب هو بحبك لانك انت ايش؟ ايه. ايش انت؟ احكي لي انت ايش؟ بابا ليش بحبك؟ ملك. لانك ملك، صح. اكثر شيء بتكوني سعيدة بس تعمليه؟ ألعب مع عائلتي. يسعد قلبك. سوسو، أكثر شيء بتكوني سعيدة بس تعمليه؟ بسبح وما بلاقي وحش. انتي ماما عايشة مع الوحوش كتير. أكثر شيء بكون سعيد لما تعملوه يا نزار؟ أنا بلعب مع ماما وبابا. حلو يا نزار. مين أكثر حدا بتحبي تحكي معه؟ ماما وبابا. ليش؟ هيك. سوسو، مين أكثر حدا بتحبي تحكي معه؟ ميرال وماما. ماما مين؟ ميرال. ميرال؟ ميرال صاحبتي اللي كانت في الجولة. ماشي. نزار، مين أكثر حدا بتحب تحكي معه؟ بحكي مع ماما وبابا وزيد ويحيى. كمان يا عيني. وانتو. طب نزار، شو تعلمت بالروضة؟ تعلمت A B W X Y Z. ألف باء تاء ذي. سوار، شو تعلمتي بالروضة؟ الأرقام والحروف العربي والحروف. طب انتي شو بتعطي نصيحة للمتابعين أصحابك اللي قدك؟ شو بتحكي لهم؟ حطوا like واشتراك. إذا عملتوا هيك رح نسافر عندكم. يلي يسعد قلبك. هزار، ايش تعلمتي من الروضة؟ A B C D. طب ايش بتعطي نصيحة لأصدقائك، لأصحابك، لمتابعين؟ وألف وباء والرياضيات. طب انتي ايش بتعطي نصيحة لأصحابك؟ مثلا وبكرة بدنا نسافر عندكم. لا، نصيحة مثلا تحكي لهم حبوا ماما، اسمعوا الكلام، هيك نصيحة. حبوا ماما. ماشي. طيب هلا نقول لهم تصبحوا على خير. نقول لهم تصبحوا على خير. نزار، شو بتعطي لهم نصيحة؟ بعطيهم نصيحة إذا غلبوا أنتم بكرة رح نسافر أنتم، بس تسألوا انتوا حلوين، انتوا قلب الحب. أركب الطيارة وطيارة تسفتي بس باك. الله. يا شو بدك؟ بحبك. وأنا بحبك كثير. أنا بحب. يا احكي للمتابعين تصبحوا على خير. هسه بجيب لك مي. يا احكي للمتابعين تصبحوا على خير. طب احكي للمتابعين تصبحوا على خير. سوار، احكي للمتابعين تصبحوا على خير. تصبحوا خير، بكرة أورجيكم كيف احنا ننام. ماشي. وهزورة من النعس عم بتبلش تخفى الساعة 8:30، وهم ميعاد نومهم 8، تأخرنا نص ساعة عشان روتين اليوم كان شوي طويل. احكوا لهم bye. Bye.